بسم الله الرحمن الرحيم. هذه رسالة موجهة للبنوك الجزائرية والمكاتب البريد ولعموم المواطنين، لعلها تفيد كاش واحد منهم ولعل تتخذ بعض الإجراءات. الخميس اللي فات كي درت la vidéo من البوسطة تاع السحاولة، كنت قبلها جبت 5 ملايين من distributeur، اي يعني نصرف normal. قبيل هبطت ل Alger Centre، عند واحد الحانوت هكا ما نقضي عليه، شريت المستلزمات تاوعي. كي جيت باش نخلصو جات الحساب، جات واحد 520 ولا، مديت له 600 الف، ثلاث ورق تاع 200، اي شوية هكا ورجع لي واحده. شوفوا يا جماعة الخير، هذه 100، هذه 200 اللي رجعها لي، وهذه 200 اخرى. دوكا نجبد هذه، ها 200 الف يا جماعة، مترافيكيا باينة، تعيط لشرع الله باللي مترافيكيا. درك انا واش ندير في هذه الحالة هذه؟ بارك الله فيكم.